توقفنا في الجزء السابق عند البداية الحقيقية لقصة الحارث بن عباد، وتحديدا قصته تبدأ من بعد مقتل كليب بن ربيعة على يد قساس بن مرة البكري. وطبعا قساس قتل كليب بسبب ناقة البسوس، وبسبب هذه الناقة قامت معركة يقال لها معركة البسوس ما بين البكريين والتغلبيين الذين كلهم يرجعوا إلى وائل، يعني هم أولاد عم. فكان يترأس التغلبيين الزير سالم أخو كليب بن ربيعة، ويترأس البكريين مرة أبو قساس. على كل حال الحارث بن عباد حزن حزن شديد على كليب، فقال له ابنه: لم تبكي يا أبي؟ فقال له: كليب كان عزنا وأحد عوامل انتصارنا، ولذلك لم تغزونا الأمم. ومما يدل على اعتراضه على قتل كليب أنه كان يقول: قتلوا كليبا بناقة. وأيضا أتته الجليلة التي هي زوجة كليب المقتول وأخت قساس القاتل، فقد وقعت في مصيبة كبيرة جدا، فأهل زوجها طردوها واتهموها أنها سعيدة لمقتل زوجها وأنه لا يهمها إلا أخوها، بل إنهم حتى لم يسمحوا لها أن تندب كليب معهم ولا حتى أن ترى جثته. فذهبت إلى الحارث بن عباد لحكمته، فقالت له: ماذا أفعل؟ فأعرض عنها. فقالت له: لو كانت أختك في مقامي بماذا تنصحها؟ فقال لها: أختي لا يكون أخوها أحمق. وهذا دليل على حزنه الشديد على كليب. وقبل أن تبدأ أحداث هذه المعركة كان الحارث بن عباد ناوي أنه يصلح ما بين البكريين والتغلبيين، وأن لا تحصل بينهم معركة من الأساس، فحاول أنه يعرض دية أو صلح وما إلى ذلك. فذهب إلى الزير سالم فسأله: ماذا تريد؟ فقال له الزير سالم: الدية التي أريدها منكم هي قعودا و7 أبكار بيض. وكان يقصد بذلك أنه يريد البدر والنجوم ال7، وكان ذلك بمثابة إعلان الزير سالم للحرب. وبعد أن فشلت كل جهود الحارث بن عباد لنزع فتيل الحرب، قرر الحارث بن عباد أن يعتزل الحرب، وكان معه رمح طويل، معروف طبعا الحارث بن عباد بهذا الرمح، فخلع رأس هذا الرمح واعتزل الحرب. وعندما عرف الزير سالم أن الحارث بن عباد اعتزل الحرب، أرسل إلى الحارث بن عباد وقال له: اعطيني خيلك التي تسمى بالنعامة، لأن خيل الحارث بن عباد كانت معروفة في كل الجزيرة العربية بسرعتها. فهنا الحارث بن عباد رد على الزير سالم بمقولته الشهيرة والتي لا زالت تعرف إلى اليوم وأصبحت مثل متداول، فقال له: هذه الحرب لا ناقة لي فيها ولا جمل، أنا هذه الحرب ما لي دخل فيها، وبما أنني اعتزلتها وأيضا قومي اعتزلوها فلن يدخل مني إلى هذه المعركة أي شيء حتى فرسي. ومرت أيام وسنين وهذه الحرب مشتعلة، والزير سالم كان حاطط في عقله أنه يبيد البكريين كلهم علشان يأخذ بثأر أخوه كليب. فقد كان المهلهل يقول: كل قتيل في كليب حلام حتى ينال القتل آل همام، كل قتيل في كليب غرة حتى ينال القتل آل مرة. ومرة من المرات كان الزير سالم ومعه صديقه الصدوق امرؤ القيس بن أبان ومجموعة من أفراد جنوده، كانوا متوجهين إلى منطقة يقال لها منطقة الواردات. في منطقة الواردات كان هناك فتى، هذا الفتى يقال له بقير. بقير هو ابن الحارث بن عباد. بقير كان موجود في تلك المنطقة وكان يرعى إبل والده. ففجأة ظهر عليه الزير سالم وسأله وقال له: من أنت؟ فقال له: أنا بقير ابن الحارث بن عباد. فقال له الزير سالم: يعني أنت من البكريين؟ فقال: نعم، ولكن أبي اعتزل الحرب. هنا امرؤ القيس بن أبان حس أن الزير سالم ناوي أنه يقتل هذا الفتى، اقترب من الزير سالم وقال له: والله ليقتلن بهذا الفتى رجلا لا يسأل عن أمه، يعني بالمختصر يا زير ابعد عن هذا الولد ولا تقتله، يكفي أن أبوه معتزل الحرب، لأن إذا أبوه دخل الحرب سيقتل منا رجل من أعظم الرجال. وهذه النقطة تذكروها معي في سياق القصة. المهم الزير سالم كان مصر أن يقتل بقير ابن الحارث بن عباد، فمسك سيفه وطعن بقير وقال له: بشسع نعل كليب. هل تعرفون ماذا يعني هذا الكلام؟ هذا الكلام يعني أن الزير سالم قتل بقير مقابل شسع نعل أخوه كليب، وشسع النعل هو مقدمة النعل، يعني بنظر الزير سالم أن بقير لا يساوي حتى نعل أخوه كليب،
إنما فقط مقدمة النعل، وهذه إهانة كبيرة جدا. وقد استرجل الزير سالم في نفس اللحظة أبيات قال فيها: فإني قد تركت بواردات بجيرا في دم مثل العبير، هتكت به بيوت بني عباد وبعض الغشم أشفى للصدور. يعني في المسلسل أن بجير يحب اليمامة، هذا كله خطأ، والمسلسل أصلا يناقض نفسه. ففي الوقت الذي أظهروا فيه أن الزير سالم يقتل بجير في قصره، نقلوا في نفس المسلسل للحارث بن عباد البيت الذي يقول فيه الزير: فإني قد تركت بواردات بجيرا في دم مثل العبير. وعين الواردات بعيدة جدا عن قصر الزير سالم. بالمناسبة المسلسل فيه أخطاء كثيرة، مثل شخصية جحدر، هذه الشخصية غير موجودة أصلا في الحقيقة، ولكن لازم أن المخرج يعمل أشياء وما إلى ذلك. في الحقيقة أن الزير قتل بجير في عين الواردات وليس في قصره. طبعا وصل خبر مقتل بجير إلى أبوه الحارث بن عباد. الحارث بن عباد قال: رحم الله بجيرا نعم القتيل، فقد أصلح بدمه بين ابني وائل. وهنا جاء رجل إلى الحارث بن عباد وقال: بل بشسع نعل كليب. هنا الحارث كان قد ضعف نظره فغضب جدا وقال: من منكم قالها؟ فقال له: من قالها هو الزير سالم، قالها عندما قتل بجير. وهذا معناه أن الزير سالم ما زال يطالب بثأر أخيه كليب، وأن دم بجير لن يغير شيء في المعركة. فغضب الحارث بن عباد جدا على مقتل ابنه الوحيد، وصرخ أمام الناس وقال قصيدته المشهورة المكونة من أكثر من 50 بيت، والذي يقول فيها: كل شيء مصيره لزوالي غير ربي وصالح الأعمال، وترى الناس ينظرون جميعا ليس فيهم لذاك من احتيالي، قل لأم الأغر تبكي بجيرا حيل بين الرجال والأموال، ولعمري لأبكين بجيرا ما أتى الماء من رؤوس الجبال، حيل من دونه فسحت دموعي بسجال كمثل سح العزال، لهف نفسي على بجير إذا ما جالت الخيل يوم حرب عضال، وتساقى الكماة سما نقيعا وبدا البيض من قباب الحجال، وسعت كل حرة الوجه تدعو يا لبكر غراء كالتمثال، يا بجير الخيرات لا صلح حتى نملأ البيد من رؤوس الرجال، وتقر العيون بعد بكاها حين تسقي الدمى صدور العوالي، أصبحت وائل تعج من الحرب عجيج الجمال بالأثقال، لم أكن من جناتها علم الله وإني بحرها اليوم صالي، قد تجنبت معشري كي يفيقوا فأبت تغلب علي اعتزالي، فأنابوا إلي كي يقتلوني وأطاعوا مقالة الجهال، وأشابوا ذؤابتي ببجير قتلوه ظلما بغير قتال، فرع بكر وخيرها كان فيها وابن شيخ مبرز مفضال، قتلوه بشسع نعل كليب إن قتل الكريم بالشسع غالي، وأثرتم أبا بجير عليكم كأخي غابة أبي أشبالي، ولقد قلت قولة غير فحش ليس قول السفاه والأنذال، لا بجيرا أغنى قتيلا ولا رهط كليب تزاجروا عن ضلالي، ثكلتني عن المنية أمي وأتاها نعي عمي وخالي، إن لم أشف النفوس من تغلب الغدر بيوم يذل غزل الجمال، يا لقومي فشمروا ثم جدوا وخذوا حذركم ليوم القتال، صبروا أنفسا على الموت حتى يذهب الكر عنكم بالسبال، سفهت تغلب وقالت جهارا خيل بكر ورجلها لا نبالي، يا بني تغلب خذوا الحذر إنا قد شربنا بكأس موت زلال، فاشربوا كأسها المريرة صرفا حان منكم تصرم الآجال، يا بني تغلب ستلقون منا نطحة تستبيح غر الحجال، يا بني تغلب زعمتم بأن لا نبيح الديار باستئصال، يا بني تغلب قتلتم قتيلا ما سمعنا بمثله في الخوالي.
ربما قد شفيت نفسي وقومي من بني تغلب وهم آمالي، لست للحصن إن شربت شرابا أو تبيح الديار منكم رجالي، وتساقى الكماة منا ومنهم بسجال السمام بعد السجال، ولعمري لأقتلن ببجير عدد الذر والحصى والرمال، ولعمري لنحن أصبر منكم عند تجريد مرهفات الصقال، يا لقومي من حادث قد دهاني ولحرب يشيب منها قذالي، أصبحت حربنا وحرب أبينا باشتعال تشب بالأهوال، بعد سلم وألفة واجتماع وتعاط بالعرف والأموال، ولقد تلحق البريء دم الحرب وتلحق بالأصلح المختال، وتعاطى أهل النهى فتراهم عند جد الأمور كالأعسال، ثم تسمو إلى الخليدة حتى لا تواري مواضع الخلخال، لا أروم العدا زمانا عتابا أو أذوق العدا حر نصالي، يا بني تغلب خذوا الحذر إني قد لبست الغداة دين المذال، لأبيدن تغلبا ببجير أو يذوق الحتوف كل الرجال، قربا مربط النعامة مني لقحت حرب وائل عن حيالي، قربا مربط النعامة مني جد والله جد بأس عضالي، قربا مربط النعامة مني تبتغي اليوم قوتي واحتيالي، قربا مربط النعامة مني ليس قولي يراد لكن فعالي، قربا مربط النعامة مني ليس دون المجال من احتيالي، قربا مربط النعامة مني فاض دمعي علي بالتهمال، قربا مربط النعامة مني ليس دون اللقاء من اعتلالي، قربا مربط النعامة مني جد نوح النساء بالإعوال، قربا مربط النعامة مني شاب رأسي وأنكرته الغوالي، قربا مربط النعامة مني ذهب الدهر صاحي بالمفضال، قربا مربط النعامة مني للسرى والغدو والآصال، قربا مربط النعامة مني قرباها لتغلب الضلال، قربا مربط النعامة مني كل شقرى وأشقر ديال، قربا مربط النعامة مني كل دهما وأدهم صهال، قربا مربط النعامة مني قرباها بمرهفات عجال، قربا مربط النعامة مني كل جردة خفيفة شملال، قربا مربط النعامة مني طال ليلي عن الليالي الطوال، قربا مربط النعامة مني غضبت وائل فوا سوء حالي، قربا مربط النعامة مني باح سري وزلزلوا زلزالي، قربا مربط النعامة مني لاعتناق الأبطال بالأبطال، قربا مربط النعامة مني أو يروح الجروح قبل الرجال، قربا مربط النعامة مني واعدلا عن مقالة الجهال، قربا مربط النعامة مني ليس قلبي عن القتال بسالي، قربا مربط النعامة مني صافنات يصففن بالأذيال، قربا مربط النعامة مني كل قرن لقرنه قتالي، قربا مربط النعامة مني وسلا عن مضارف الأثقال، قربا مربط النعامة مني وابذلا لي من العطاء سؤالي، قربا مربط النعامة مني كل مهر مسلسل صهالي، قربا مربط النعامة مني كلما هب ذيل ريح الشمال، قربا مربط النعامة مني لبجير مفكك الأغلال، قربا مربط النعامة مني ما دعا الهقل حقلة لرهالي، قربا مربط النعامة مني طالبات لموجبات الكلال، قربا مربط النعامة مني لجواد يجود بالأموال، قربا مربط النعامة مني قرباها صحيحة الأكفال، قربا مربط النعامة مني ثم قودوا رعالها للرعال، قربا مربط النعامة مني قرباها لأسمر عسال، قربا مربط النعامة مني مع عضب معهد بالثقال، قربا مربط النعامة مني إن قتل الكريم غير حالي، قربا مربط النعامة مني لحليم متوج بالجمال، قربا مربط النعامة مني لكريم ذو نجدة ونوال،
قربا مربط النعامة مني، لا يباع الرجال بيع النعالي. قربا مربط النعامة مني، للشريف المتوج المفضال. قربا مربط النعامة مني، قرباها وقربا سربالي. قربا مربط النعامة مني، لبقير فداه عمي وخالي. قربا مربط النعامة مني، قرباها لحي تغلب شوسا، لاعتناق الكمات يوم المقال. قرباها وقربا لأمتي زغفا دلاسا يرد حد النبال. قرباها لمرهفات حداد، لقراع الكهول يوم الحداد، يترقصن يوم السباب ليوثا، مصرحين ببهلوان العدال. رب جيش لقيته يمطر الموت على هيكل خفيف الجلال، وهمام بفاصل السيف فيه، إذ تساقى الكمات يوم النهال. قاصدا نحو كبشهم لا أبالي، في طراد لقيته أو نزالي. إن طراد لقيتهم فطراد، برعال أو إلفها برعالي، أو نزال لقيتهم فنزالا، مسلط السيف لابسا سربالي. سائلوا كندة الكرام وبكرا، واسألوا مضحكا وحي هلالي، إذ أتونا بعسكر ذي زهاء، مكفهر الأذى شديد المصال. فقريناه حين رام قرانا، كل ماض الذباب عضب الصقال. ونكتفي اليوم بالجزء الثاني إلى هنا، ونكمل معكم في الجزء الثالث والأخير. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وسؤال هذا الشهر: ما هي الأبيات التي قالها الزير سالم عندما قتل بقير؟ سيتم السحب إن شاء الله في آخر جمعة من هذا الشهر. لا تنسونا من الإعجاب والاشتراك وتفعيل زر الجرس ومشاركة هذا الرابط على أوسع نطاق.